لا يمكن التحدث عن تحديث شاشات الاندرويد دون الحديث عن الآثار والمشاكل الجانبية المرافقة، فبقدر ما يمكن القول بأن معظم الحالات تتكلل بالنجاح، إلا أنه يجب الاعتراف بأن نسبة من الحالات يرافقها الفشل للأسباب التالية. قد يكون سبب الفشل له علاقة بمشكلة في الجهاز خاصة على مستوى المعالج أو الرام أي الذاكرة. وقد يكون سبب الفشل له علاقة بطريقة التحديث أو سوء اختيار النوع الملائم. وقد يكون السبب له علاقة بمشكل تقني مثل مشاكل الكيبل الخاص بمدخل آلي USB أو آلي USB نفسه. لذلك ندعوكم للتركيز في كل مراحل التحديث والرجوع للأمثلة التي شرحناها في فيديوهات سابقة على القناة. ولتجنب هذه المشاكل، ندعوكم للتركيز جيداً وفهم وتطبيق النصائح التالية. خذوا جيداً من نوع الشاشة من خلال فتح الإعدادات، ثم معلومات حول الجهاز للتعرف على النوع، ثم فتح إعدادات السيارة والتعرف على نسخة الأم سيو. وإذا كانت الشاشة متوقفة على الشعار أو الاندرويد، فيرجى فتح الجهاز وأخذ صورة للمعلومات المدونة على اللوحة الأم من الداخل. وبعد التعرف إلى نوع الشاشة، يجب الحرص على الحصول على الفيرموير الملائم إما من الشركة أو البائع أو اختصاصي التحديث والصيانة. وللإشارة فلا بد من الحصول كذلك إما على طريقة وخطوات التحديث، أو الحصول على دعم ومتابعة تقني مختص يرشدكم ويتابع معكم خطوات التحديث حتى نجاحه. لكن قبل كل هذا وذاك، فلا بد من طرح سؤال مهم جدا: لماذا قد يرغب شخص ما في تحديث شاشته؟ من أجل معرفة الجواب، فلا بد من التذكير بأن التحديث لا بد أن يرافقه كذلك الاحتياط، وذلك بحفظ الإعدادات وكل الملفات الأساسية قبل التحديث احتياطاً. كذلك الأبد من معرفة أنه عند وجود مشكلة في الجهاز فالأبد من استشارة أخصائي متمكن ليوجهكم للحل الأمثل من أجل حل المشكلة، وهو من سيوجهكم إما بضرورة التحديث أو حسب خبرته بضرورة التوجه إلى اختصاصي من أجل المعاينة والتشخيص. والآن أترككم مع باقي الشرح الذي يتضمن تحديث نسخة الاندرويد والام سي يو. لا تبخلوا علينا بدعمكم وتفاعلكم ورأيكم بخصوص هذه الطريقة في الشرح.
السيارة.